السلام عليكم خوت، مرحبا بكم معنا نسوق الجمعة ديال اليوم 24 11 2023. غنبداو مع الحوايج تبارك الله ان شاء الله. الثمن اخويا؟ الثمن اخويا خدنا 190. بحال شحال تقريبا؟ 63 ونص. 63 ونص، 3170، 175. وكذا السوق اليوم؟ السوق شويه، كاين الثمن. كاين الثمن. كاين الثمن. خروج شوي. الخروج شويه. عندك هادو صافي، هاد ثلاثة؟ واحد هذا. هاد الربعة تا هما؟ هذا الربعه هما ملاح. شحال تا هما؟ الثمن ديالهم 55. 55، 2750. طيب. تخلي لهم الرقم. ايه، 06. الصغير تا هو معاك؟ لا، صغير واحد. خلي لهم الرقم 06. 06 15. 15. 71. 71. 47. 47. 19. 19. اه. الله يسخر. امين ودي. اخوان، تحياتي لكم كبيرة من السوق قيصر. اللي مازال ما دخلش عندنا القناة مرحبا به والف مرحبا، الله يدير خير، الله يسهل على الجميع. مشيو اخوان نكملوا البرنامج ديالنا، الله يسهل على كل واحد. تبارك الله عليكم، دخلوا عندنا وشاركوا. سباليوني النيت جاي من الهي؟ قديم، ماشي قديم. ماشي قديم، تبلد. تبلد دابا ولا بلدي. ولا بلدي. هو شحال الثمن؟ واش عطاوك؟ عطاني في 41. 41. ها الذبيحة صافي. فيها الكسي، هما الكسي اللي خمسة. اللي عنده غلم سباليونيه يديه لها. كاين الناس، كاين اللي باغي يدير معاه غير مصرديه كاع اللي باغي. 41، كي داير السنو؟ باقي سنة الحليب. سنة الحليب، مازال كبار. مازال باقي تزاد سنة الحليب، باقي تزاد. 41 اخوة، 2050 درهم. اسبانيا اخوان، كاين نفس سوق قيس. ولما بعتي شحال البيع ديالو قلتي لي؟ شحال قلتي لي؟ كنطلبوا فيه 50000. 50 ما عطاوش، 2500 اللي كيقول، 2500 ما عطاوش. وتخلي لي الرقم لما تبعت في نفس السوق. كسيبه، راه كاين خوتو باقي عندي. ها؟ باقي عندي خوتو بالدار. ياك عندك خوت؟ عندي سبعة خوتو بالدار. عنده سبعة. انت من هنا؟ أنا من نوع الكيسر. نواحي تاع قيس. سير خلي لي الرقم 06. كلهم متزوزين الزيتين كاملين؟ كامل الزيتون. خلي لي الرقم 06. عنده سبعة. وعندك الحوليه ولا لا؟ عندك الخرفان؟ لا، كاين هنا فرق. كاين خرفان يا اخوان. نخلي لكم الرقم 06. ديال الاخ 06. 23. 23. 33. 33. 39. 39. 60. 60. بالنسبة للذبيحة اللي بغا يذبح. اللي بغى يذبح، اللي عنده شي مناسبة. شي عقيقة ولا حتى الثمن راه تصايب معاه. الثمن مناسب. قل من جا عندك شي واحد تبيع ليه قل من 50. مشكل تما. بما انهم عطاوه 41 هنا راه يزيد شوية ويقضي معاكم غير هاد. اللهم يسر يا اخوان، الله يسخر جاه. شحال الثمن؟ كبير كبير. قول لي السومه، قول لي السومه السيد، السومه شحال؟ 87. 87. 87. 87 المشرى ولا البيع؟ المشرى. 87، 4350، 4350 جوج. الله يسخر، الله يبارك فيك. دوز عبد لا دوز. معليش، قلنا الثمن، قلنا اخوان. قلنا الثمن. احمد سير حيد لي الدم. اش عاطينا الثمن؟ هو اخوان 52. انا ديال بغيت نقول لك انا. لا، ما ديالكش، ما ديالكش. راه ديال، راه هو ما بقول معايا ديالو. يلا شحال هو؟ قول لي شحال. وهذا قولي بعدا صوت الهضرة، قولي بعدا راه دابا يطلق مع الكلمة. لا ما لا ما ينفعش. 52 ونص. او يرقل لك كل شيء. 2625. وهذا تا هما ديالك؟ لا، ما ديالو. ديالنا. وكي جاك السوق اليوم صراحة؟ السوق اليوم اخويا شوية عيان، خاصة الشتاء. الله يرحمنا، الله يرحمنا بالشتاء، الله يرحمنا بالشتاء. والله رزق. الله يرحمنا بالشا، الوقت واقف على الشا. الله يرحمنا بالشا. وهاد الجوج؟ هذوك الجوج اخويا عطاونا 84. 84، 4200 درهم. الله يسهل عليك اخويا. اللهم انت راك امين. واقع بني مسكينك. لا، انا بني قريب. بني كرينك. الله يسخر، الله يسخر، الله يسهل عليكم. امين. الله يجيب التيسير، الله يجيب التيسير. سي محمد. كبير بخير. امورك هانيه؟ لاباس الحمد لله. شحال اخويا محمد؟ عطاونا 53. 2650. 53 ما قنعتناش. شحال قلتي لهم اخويا محمد؟ هو ما سلكناش، ما قلنا لهم والو، ما سلكناش بزاف. سالكش. وسر حال وسر حيدا. 2650 هما ستة. كلهم زوينين وكلهم مديرين. قارب كل شيء راه. ديال بني مسكينة. والله يسخر خويا. امين. الله يجيب التيسير. السلام عليكم، بخير، امور ثانية، الله يحفظك، الله يبارك فيك، تبارك الله. شد لي هذاك الشطلي مليح، شطلي فر لي السن با. يلا قال بسم الله، ثمنه؟ دابا انا عطاونا فيه 116. 116، 5800. انا اليوم 130. شحال قلتي لهم؟ 130. 130. السلعة صحيح دمعات. هو انا احسن واحد عندك هنا في هاد. ولكن هو احسن واحد فيه، واخا يكونوا هدا خوت. سير اعطيني هذا، غير قول لي الاثمنه، خليك شاد هذاك واعطيني الاثمنه. 76. 76، 3800. سير، وهذاك اللي وراه، ها قول لي الاثمنه. 86. 86، وهذا؟ هذاك 98. 100 98. 98، 4900. اللي عند الدري؟ 96. 96. والاخرين تو هذوك تما نديرو على حساب. شحال تا هما من هنا؟ قول لنا الاول القدامي شحال ولا اللي وراه؟ قدامي 120 والاخر هو 120. ها سنة الحليب. قال لي قرب ده، قرب ده. اخويا عبد الغني تبارك الله. كاين القلقال. فرجي سنة نشوف. لا اخويا عبد الغني، المليح مليح. سنانو بيضين. هات اخويا سلالة، سمع عندو سلالة. سلالم. سلالة ويلات عدو مليح. دابا خاصنا نشوفوها المشي، ولكن ما تطلقوش. هات ها. خلينا الرقم، خلينا الرقم. دير. سير خلينا الرقم 06. 06. 06 07. 07. 03. 03. 32. 32. 05. 05. 3 سنان الحليب. فر هذاك تا. الله يسخرها، الله يسخر. خروف كساب يا اخوان، الثمن؟ ثمن اخويا 47. هادو 47، 2350 جملة. جملة، وهادو 52 خلاص. خالصين 52، 2600 باش خالص. خلاص. خلاص. اولا فين 500 ريال ما قنعتناش. اه. اولا فين 500 ربح ما قنعتناش من الواحد، انا 2500. 52 ولا؟ وخلاص. وخلاص، وعاد عطاوك 500 فوق منه. 52 و 500، هذا هو المعطى. هادو كلهم. ها؟ 52 خلاص ما عطينا 500. هما ها؟ 52 عطينا 500 فروق. مش خالصين. 52 مش خالصين. هادو خالصين على 47. مرحبا. والتبيع عبد الغني. الله يسخرها. امين ودي عبد الغني. اسبليوني هذا؟ لا، ديال المغرب، ديال الساسي. اسبليوني اش من ديال المغرب؟ ها؟ اسبانيا صاحبي. اسبانيوني هذا. وشنو؟ حاول يا اخوان. شحال؟ عطونا فيه 60. 60 اللي عاطيني. شحال قلتو نتوما؟ باغي يا صاحبي انا لا. باغي تصيطوا لصاحبك؟ صاحبي. عطاوك 3000 درهم. انت بنت هنا. تعال ابغي. راه غادي نخليه حتى في الفيديو، ندخلو حتى في الفيديو ماشي. لا، غنلوحو لصاحبك ونخليه عندي حتى في الفيديو ماشي مشكل. ما كاين حتى مشكل. سير. 3000 درهم. والله يسهل عليكم، انا غنلوحو لصاحبك وغنخليه حتى في القناة ديالي. مرحبا بكم يا اخوان والف مرحبا، الله يجزاك خير، الله يسهل على الجميع. تبارك الله عليكم الخوت، تحياتي لكم، الى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.